ازيكم يا شباب، واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. والنهارده ان شاء الله هنمسك موتور الفيرنا عفشه وموتور هنفصصها. هنحاول نقول لكم على كل حاجه، ومن حسن الحظ النهارده معانا الباشمهندس طارق، والراجل ده عامل دكتوراه في الفيرنا، انا مش عايز اقول لكم بقى. فان شاء الله هنمسكها نفصصها النهارده، هنشرح لكم كل حاجه بالتفصيل. وزي ما انتم شايفين حظكم حلو النهارده، الباشمهندس طارق غسل عربيته وغسل المكنه اهيت ومخليها 100 100. قدنا يعني وصلنا على قدنا برضو يعني. هيشرح لنا كل حاجه، وهيقول لنا طبعا هو بقى له فتره معاه العربيه ما شاء الله، بقى لها في حدود 12 سنه تقريبا، هي موديل 2012. موديل 2012. هيشرح لنا كل حاجه، ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا. باشمهندس طارق، ازيك؟ الاول بنرحب بيك. الحمد لله بخير، ونسلم على جميع المشاهدين الكرام. يا دين النبي، ايه الحلاوه دي؟ تمام، النهارده بقى عايزينك كده تتفنن لنا، عشان طبعا محبين العربيه دي ناس كتيره جدا، وزي ما انت عارف دلوقتي بقت بتاعت الشعب يعني. والله بص، هي طبعا العربية يعني شرحت قبل كده، بس احنا برضو هنشرح تاني حاجات مبدئية طبعا كده للناس اللي برضو تشاور لنا كده وتقول لنا. دي البداية، دي الموبينة بتاعتها، ودي سلوك البوجيهات متوزعة طبعا تحت الكفر دون على الأربع بوجيهات. عندك هنا المانفولد طبعا خارج، سوري، علبة البيئة تحت هنا. المانفولد هو اللي طبعا فرن الشكمان متغطي، محدش يلمسه طبعا، والعربية سخنة جدا. ده حساس الاكسجين. وفي مسطرة الرشاشات طبعا اهي الداخلية كده جوه باينة لو تبان في الكاميرا. المسطرة اهي كده راكب عليها الاربع رشاشات شاور لنا كده. ده هو رشاش، ده السلك بتاعه، ده التاني. وفي التالت طبعا متداري هنا، والرابع اهو. ده طبعا مانيفولد. هي كام سي سي تقريبا؟ هي 1600 سي سي. 1600. كام حصان تقريبا؟ والله يعني 109 105 في الرينج ده تقريبا. مكتوب في الكتالوج حاجه ولا؟ لا، مكتوب 109 110 في الحدود دي يعني. تحط لها زيت ايه مثلا؟ والله هي ماشيه على الزيت بتاعها اللي هو ال 5W40. 5W40 من الزيرو شيل. انا بحط شيل الصراحه من الزيرو بتاعها. ما غيرتش كاسترول؟ حطيت مره بس ما بقاش حلو يعني. لقيت حسيت انه اتاكل بسرعه، فلا الشيل معاها ممتاز الصراحه. تمام يا باشا. نرجع تاني بقى. اهم حاجه في العربيه دي يا جماعه البوابه. البوابه لو مظبوطه تحس ان انت راكب فعلا طياره. فين؟ شاور لنا كده عليها. دي المنطقه اهي، دي البوابه. دي بوابه واير، مش البوابه واير طبعا، هنا مش كهرباء. مش كهرباء. وراكب عليها الحساس طبعا الايدل. قول يا ستموني قول. تمام. والتي بي اس اللي هو اللي بيفتح ده بيفتح البوابه طبعا ايه، مع الدواسه. تمام. وطبعا ده بيفتح برضو لما يعني مجرد ما تفتح تدور العربيه، هي طبعا ايه بيفتح اوتوماتيك حسب الكمبيوتر بتاعها. الكمبيوتر بتاعها بيدي. ده السيرفو. ده سيرفو الفرامل. سيرفو الفرامل دون. ودي الخزنه دي برضو ايه، تبع الفرامل. تبع الفرامل ولا باكم الدبرياج؟ انا ايدي جايه على ده اللي هو ده. ده ماشي. لكن عشان اشاور او امسكه ايوه ده باكم الدبرياج. لكن ده هو كده الفرامل. طبعا دي العلبه بتاعت الفيوزات الخارجيه. في علبه تانية ليها داخليه جوه في تحت رجلك. سعر الفلتر بتاع الهواء كام تقريبا؟ والله انت عارف حاليا الاسعار طبعا اتغيرت، بس بيتكلموا لو الكوري بيقولوا 120. تمام. الاصلي طبعا بتتكلم في حوالي 300 جنيه. قول لنا برضو على سير التقسيمه والحاجات ديت. سير التقسيمه طبعا احنا عندنا الكفر هنا. الكفر ده الخارجي. وراه على طول سير الكتينه. وده السير بتاع ترمبه الباور. طبعا دي ترمبه الباور اهي. تمام. والسير اللي تحت دون بتاع مش عارف هيبان من عندك هنا ولا لا، بتاع الدينامو. لو مش عارف ايدي جايه عليه ولا لا. تمام بتاع الدينامو. وعندك سير التكييف. هي سيرين ولا لا، هم 3 باور وتكييف ودينامو. طبعا التكييف من ورا هنا ممكن يبان، مش عارف ولا لا، من تحت هنا. تمام. خدت بالك؟ فهي ليها ال3 سيور دول. ده الكمبريسور راكب عليه زي ما انت شايف ايه. التكييف احاول اوسع لك كده. على طنبوره الكرنك. ايوه باينه. خدت بالك باينه كده. تمام زي الفل. فهم ال3 سيور دول وسير الكتينه بتاعها. طبعا دي الخزنه بتاعت الباور. ودي الخزنه الثانيه بتاعت الرادياتير. طبعا الخرطوم اهو واصل كده. ودي الخزنه بتاعت لا، ميه الرشاشات بتاع الازاز بتاعت الباور. ما هي دي الترومبه. دي ترومبه راكب عليها اهو السير بتاعها. بتغير انت الزيت بنفسك بتاع الترومبه؟ والله غيرته مره واحده بس. انا شايف ان هو يعني ملوش تاثير كبير في التغيير، لانك لو غيرته غلط ممكن تبوظ الاسكاتره. ودي بتحصل مع ناس كتير. لو قول لنا بقى على حساسات، يعني ده حساس الاكسجين مثلا؟ ما احنا قلنا ده حساس الاكسجين في الاول. وقلنا الايدل، وقلنا تي بي اس، وقلنا حساس الماب.
ده اللي هو بيبقى راكب في المانيفولد، طيب بيشوف نسبه الاكسجين جوه كام. تمام. عندنا ايه تاني؟ بتاعها هو الكوندنسر. الرادياتير طبعا راكب عليه الاثنين مروحه، الاثنين مروحه هنا بيشتغلوا مع بعض دايما سرعه اولى وسرعه ثانيه، ومع التكييف لا مش واحده تكييف، هما الاثنين مع بعض دايما شغالين، بيدوا سرعه اولى والاثنين مع بعض يدوا سرعه ثانيه مع التكييف. لو العربيه طبعا حرارتها عاليه قوي بيشتغلوا سرعه ثانيه لوحدهم من غير التكييف. في العربيه دي مفتوحه. دوره مفتوحه، ما هو رادياتير مش يعني مش علبه. بس هو اهم حاجه يا جماعه دايما بنقول في العربيه دي تهتم بقوه الميه. هي طبعا هتبقى تحت، مش عارف باينه ولا لا، بتبقى في المنطقه دي كده، بس العربيه سخنه. ماشي. تمام. الكوعه بتبقى هنا اللي خارج منها الخرطوم ده، والخرطوم الثاني الداخلي. طيب دلوقتي مثلا بعد 12 سنه الاستهلاك بتاع البنزين ايه؟ والله الاستهلاك كويس، يعني انا شايفها هي كويسه، بس اهم حاجه هي انت بتحط لها خامات ايه. يعني انا بستعمل دايما كل حاجاتها الاصلي، من اول السيور للفلاتر لكله. يعني في تقريبا السيور، طقم السيور بتاعها بكام دلوقتي؟ يعني طقم السيور ده تقريبا وصل لكام؟ والله دلوقتي تقريبا عدى ال 2000 وشويه تقريبا، عدى ال 2000 ونص. يا للدرجه. ومثلا تقول لنا تقريبا مصنعيته كام؟ ولا حسب المكان اللي انت بتركب فيه، في مصنعيه من 200 جنيه، في 150 جنيه، في ناس بتبقى اعلى من كده حسب المكان. على حسب المكان. طيب اخبار البطاحات ايه والحاجات دي؟ البطاحات بتاعتها كويسه، بس طبعا لو انت عايز تركب جنوط خلي بالك في المشي شويه. يعني ان طبعا هي راكب على الكاوتش 13 بتاعها الاساسي. دي برضه نبذه كده عن عفشتها. انا عارف ان هي عفشتها حلوه جدا، ناعمه جدا. ورا ما يعتبر مالتي ماكفرسون امامي، ورا مالتي لينك يعتبر. العفشه مريحه جدا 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 جدا. تمام زي الفل. طب انت صيانتها بتعمل تقريبا السنه كل قد ايه، ولا انت بتعملها على حسب؟ والله ماشي كاني ماشي مع الكتالوج، يعني انا ماشي كاني ماشي مع الكتالوج، كاني بوديها التوكيل. بس انا في حاجات طبعا اللي احنا بنركبها احنا بايدينا، بوجيهات، فلتر البنزين، دي الحاجات البسيطه. سلوك بوجيهات، بنغير فلتر هواء. قول لنا برضو على حكايه اللي هي السلك اللي انت عاملها دي عشان تقوي الارضي. هو طبعا تقويه الارضي، لان في بعض الفيرنا طبعا عنده مشكله حساس الحراره، ده اغلبيه الفيرنات كده. فطبعا الكل بيعمل حاجه اسمها التقويه، ان انت بتاخد الارض بتاع البطاريه بتوصله بجسم العربيه في كذا مكان، وفي جسم الموتور، وبتعمل تحاول على قد ما تقدر اللي هي الاحمر والاصفر. يعني هنا مثلا التقويه هنا في البطاحه اللي عندك في الجنب الشمال. هتلاقي ايه، في انا عامل تقويتين، خدت بالك. وفي الجنب اليمين برضه تقويتين، وفي جسم الموتور برضه تقويه تانية، وفي جسم الموتور يعني هنا تقويه تاني. هو طبعا ده كتير، في ناس تيجي تقول لك ايه ده كله، ده ايه ده كله، ده كتير قوي بتاع، بس هو ايه يعني هي جت معايا كده، يعني زي ما بيقولوا يعني. ده غير ان انت الاصل بتاعتها 45 مش 50. 45 كمان. يعني 45 او 55. في ناس بقى تيجي تقول لك ايه، طب انت ما تنظف الكابلات الاساسيه بتاعت العربيه. يا جماعه الارض بتاع العربيه الاساسي مع الوقت بيملح داخلي. هتبقى انت شايف الكابل سليم قدامك من بره، بس هو من جوه ضعف. فطبعا بدل ما نشيله بنقوي بزياده وخلاص. الفتره دي مثلا كلها ايه الحاجات اللي عملت ترشيح زيت الجوانات؟ هو اوحش حاجه فيها طبعا الجوان بتاع الوش وش السلندر من فوق التكيات. وش التكيات كل الفيرنا كده للاسف. حساس عمود التكيهات برضو بيبقى عليه جوان. لا مش قصه. لا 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 هي بس هو المشكله دايما في الفيرنا الوش دايما بتاع التكيهات ده دايما بيرشح زيت. هتيجي تقول لي بقى نجيب سيليكون الماني، جربنا حطينا السيليكون الالماني مفيش شهر وبرده بيعمل تاني. تقول لي سيب العربيه يومين ثلاثه بعد ما تحط السيليكون برده بيرشح يا اما من المسامير. تقول لي حرق على المسامير، تقول لي اعمل جواطيش تانية غير دي. انا اقول لك برده هي مشكلتها كده. في بعض الناس نجح معاهم حاجات، بس طبعا مش الكل، نسبه قليله قوي. طب بالنسبه دي حمالات الموتور ده دي عندك واحده تحت العلبه هنا. تحت العلبه. هو ده ايه ده الفلتر ده؟ كل ده فلتر؟ ده كاتم الصوت والفلتر هنا. يعني انت بتغير هنا بس. الفلتر تحت ده كده. بتفك طبعا الأوازيم دول 4 أوازيم وتغير الفلتر بتاعها. لا ما فيهاش هنا حساس اكسجين. مش انت بتتكلم على الاكسنت القديمه اللي فيها حساس اكسجين. طبعا زي ما قلنا العفشه الاماميه للعربيه ديت ماكفرسون. هنقول مكونات التعليق الماكفرسون، وتعالوا بينا نبص بصه كده بحيث نعرف كل حاجه عن التعليق دوت. الجزء الحديد طبعا اللي احنا شايفينه ده اللي هو المقص، والمقص ده بيبقى ماسك في القنطره بناحيتين. هو عامل زي المثلث كده، شكله شبه المثلث، ماسك في السكتر في القنطره بمكانين، وماسك في العجله بمكان واحد. طبعا ده بيتشحم برضو عشان يبقى ماسك، وفي الوقت نفسه في ليونه هات وخد بيسمح للعجله ان هي تطلع وتنزل فوق مع المطبات، يعني تتحرك فوق وتحت مع المطبات.
زي ما احنا شايفين الجزء الحديد الكبير ده اللي اسمه القنطرة، والقنطرة دي بتبقى او بيقولوا عليها ساعات بالانجليزي اللي هي السب فريم. السب فريم ده اللي بيبقى ماسك جزء التعليق الامامي كله، وزي ما احنا شايفين بيبقى قوي جدا وماسك في سلاحين الشاسيه بتوع العربيه بحيث يبقى قوي جدا. زي ما احنا شايفين الجزء اللي عليه الكاوتش ده اسمه الكوبلين الخارجي. طبعا في كوبلين داخلي، الكوبلين الداخلي بينقل الحركه من الفتيس للكوبلين الخارجي بحيث ان هو ينقل الحركه بالتالي للعجله ويخلي العجله حره تتحرك يمين وشمال. وطبعا الكاوتشه اللي عليه دي مهمه جدا، نخلي بالكم لو شفت الكاوتشه دي مقطوعه او فيها اي تسرب للشحم الداخلي لازم تقف فورا، ولازم ان هي تتغير في ساعتها او في اقرب فرصه يعني. ده الميزان الامامي، وطبعا في عربيات بيبقى فيها ميزان امامي وميزان خلفي في نفس الوقت. ده زي قضيب معدني كده بيبقى ماسك ما بين العجلتين، بس طبعا في حركه يعني بيبقى فيه هات وخد، ما بيبقاش حاجه قويه ماسكه بقوه يعني. زي ما انتم شايفين الميزان ده بيبقى ماسك فيه تيش الميزان اللي قلنا عليه قبل كده بحيث ان هو يبقى في تماسك وفي نفس الوقت تماسك بالليونة بحيث يحفظ اتزان العربية وهي بتاخد المنعطفات يمين وشمال. الجزء ده اسمه تيش الميزان، وده بيبقى ماسك من الميزان الامامي للمساعد فوق بحيث ان هو يبقى مدي حاجة اللي هي تماسك وعدم تماسك في نفس الوقت، يعني يبقوا مرتبطين الجزئين ببعض اللي هم العجلتين الأمامي يعتبروا مرتبطين وفي الوقت نفسه يبقى فيهم حركة. وده طبعا من مكونات التعليق الماكفيرسون. والجزء اللي احنا مشاورين عليه دوت اللي هو طرف السكترة او ال الأداة اللي بتحول العجلة، اللي بتحرك العجلة يمين وشمال، بيقولوا عليها طرف السكترة او برات السكترة. طيب تعالوا نتفرج على التعليق الخلفي بالمرة. والتعليق الخلفي في العربية دي مميز جدا، رغم ان العربية اقتصادية وعربية صغيرة لكن التعليق الخلفي فيها زي ما احنا شايفين تعليق مميز جدا. طبعا اسمه تعليق منفصل، كل عجلة بتتحرك لوحدها، غير طبعا التورشن بين دوت حاجة زي بيبقى حاجة اسمها دونجل او قضيب كده كبير ماسك العجلتين في بعض. اي نعم بيبقى فيه حركة بسيطة لكن بيبقوا يعني بيبقى فيه هات وخد برضو، بس يعني ماسكين العجلتين في بعض شوية. لكن هنا كل عجلة حرة في الحركة براحتها، فلو عجلة جت مثلا على مكان عالي او مطب او كده، لا بتبقى هي دي تتحرك لفوق والعجله التانية ثابته. وده طبعا بيساعد اولا على ثبات العربيه، ثانيا بيساعد على ان تبقى في راحه في الكنبه الخلفيه، رغم الكنبه الخلفيه بتاعتها صغيره شويه. الفيرنا معروفه ان الكنبه الخلفيه صغيره شويه، لكن بتقلل احساس الراكب بالمطبات والاهتزازات، وده طبعا شيء مهم جدا رغم زي ما قلنا العربيه اقتصاديه جدا يعني. وفي النهايه يا رب نكون فدناكم وقدمنا زي حاجة بسيطة كده بحيث اللي ما عندوش فكرة. طبعا عارفين ان في اساتذة وعارفين ان الناس طبعا لا يعلى عليها، لكن طبعا احنا بس بندي ناس، في ناس ما عندهاش اي فكرة خالص، ما شافتش لا موتور العربية ولا شافت حاجة. انا شخصيا كان ليا واحد صاحبي قعد حوالي 3 سنين ما فتحش الكبوت بتاع العربية، كل اللي بيعمله ان هو يروح لحد يغير له زيت، يروح لحد يزود له ميه. فدي بس بندي فكره للناس بحيث اللي ما عندوش فكره يبقى حتى وهو مع الصنايعي واقف او حاجه يبقى حتى فاهم حاجه بسيطه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوناش باللايك والشير، والسلام عليكم.